السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غنهضروا فيه على لي نومبر بروميي اللي هو عالم اخر في الرياضيات، ولكن حنا غادي نقراوها شي حاجه بسيطه. اذا الا خدينا كنا قرينا لي ديفيزور اي لي مولتيبل، الا خدينا باغ اكزومبل 9، اشنو هما لي ديفيزور دو 9؟ كلكم غتعرفوهم، هي 1 3 9، هادو كلهم يقبلون القسمه على 9. الا خدينا مثلا لي ديفيزور دو 5، كاينه 1 حيت 5 على 1 هي 5، و 5 sur 5 هي 5، دونك 1 اي 5 يعني 1 و 5 نفسها. الا خدينا مثلا لي ديفيزور دو 2، لي ديفيزور دو 3، لي ديفيزور دو 3 100، دونك 1 et 3. الا خدينا لي ديفيزور دو 4، donc ce sont 1 2 حيت 4 على 2 كتعطينا 2 et 4. الا خدينا غير هاد لي 4 اكزومبل، وإلا شفنا لي ديفيزور دو 5 et لي ديفيزور دو 3 عندهم دو ديفيزور 1 et 3 1 et 5، يعني واحد اللي اصلا كاين مع داك العدد نيت اللي كيقبل القسمه على راسو. اذا هاد العددين 5 et 3 ما كيقبلوا القسمه الا على نفسهم وعلى واحد. هادو هما اللي كنسميهم لي نومبر برومي، يعني ان نومبر ا. دونك غناخدو لا ديفينيسيون باش نبقاو عاقلين عليها. ديفينيسيون soit a soit a un entier A ولا n ولا un entier naturel، عدد صحيح طبيعي. A donc A est un nombre premier، امتى كيكون بروميي؟ دابا خصكم تكونوا عارفين est un nombre premier، عدد أولي بالعربية. si l'admis يعني إلا كان عنده دو ديفيزور، si l'admis uniquement deux diviseurs. اشنا هما لي دو ديفيزور؟ هي 1 et A. الوي ميم الا كان ان كان 5 بحال 7، دابا 3 كاينه 7، دونك هادو كلهم سي سون دي نومبر بروميي. الا خدينا مثلا واحد ليكزومبل، ودابا باش نخدموا داكشي اللي قرينا قبل، الا خدينا ان نومبر مثلا واحد العدد كبير اللي ما نقدروش نحددوا لي ديفيزور ديالو تو سامبلومون، الا خدينا مثلا 10300 14. الا خديت مثلا هاد 10314 وقلت لك اسكو 10314 est un nombre premier ou non، شنو غادي دير؟ واش غتمشي مثلا تشوف القواسم ديالو كاملين تبقى تحدد؟ هنا كنقول لكم دائما اي حاجه قريناها خص ديما تكون كدور في عقلك، واخا فكره واخا ايدي. قرينا لي كريتير دو ديفيزيبيليتي، مادام اننا كنقلبوا على ديفيزيبيليتي يعني ديفيزور ديالو عندنا دي كريتير. نشوفوا بعدا هاد لي شيفر هادو اللي عنده. الا شفنا مثلا غير هنايا 4 يعني هذا كيقبل القسمه على 2، اذا هاد العدد من غير انه كيقبل القسمه على راسو حيت غيعطينا واحد، وكيقبل القسمه على واحد، اضافه الى ذلك انه راه كيقبل القسمه على 2، حيت هاد لو شيفر ديال لي زينيتي اي ان نومبر بير، اي 4 يعني تقدر تكون 0 2 4 6، دونك هذا سي با سو ني با ان نومبر بروميي. اون من غير هادو نكتبو معايا لي كوم ديفيزور 2 est divisible par 10314, donc 10314 n'est pas un nombre premier. نقدروا ناخذ واحد ليكزومبل اخر مثلا، من غير انه ندير هنا مثلا 10300 مثلا
351 ولا 341 هكا. هذا واش ان نومبر برومي او نو؟ الا شفنا هنا لو نومبر لو شيفر ديال لي زونيتي يعني ماشي زيرو ماشي دو، يعني هذا ما كيقبلش القسمه على جوج. واش كيقبل القسمه على ثلاثه؟ حيت عندنا لي كريتير ديال ثلاثه وجوج وربعه. دونك 4 بلس 1 5 8 9، يعني لي شيفر ديالو اللي جمعناهم كيعطيونا 9. دونك هاد 9 هذا يعني كيقبل القسمه على ثلاثه وكيقبل القسمه على 9. اذا هذا ماشي ان نومبر برومي. دونك اون ا فاش كنكتبوا لا كوريكسيون اون ا 1 plus 0 plus 3 plus 4 plus 1 égale 9. Donc 10341 est divisible par 9 et 3. Alors 10341 n'est pas premier. Donc ماشي عدد أولي. إذا هذه فيما يتعلق بأننا بعدا غير نعرفوا شنو هو أنه برومي. دابا غنشوفوا كيفاش كنعرفوا دو نومبر. الا عندنا دو نومبر كيفاش كنعرفوا بلي هاد لي دو نومبر سون برومي entre eux ou non، يعني عددان أوليان فيما بينهما. دو نومبر A et B sont premiers entre eux. دونك مادام كنهضروا عاوتاني على لا ديفيزيبيليتي ولي ديفيزور كومون، يعني غندخلوا داك لو بي جي سي دي. دونك باش يكونوا هادوك اللي خدينا في الاول يعني 5 et 3 دونك سون برومي entre eux، حيت لي ديفيزور ديال 5 هما 1 et 5 et 3 1 et 5. دونك القاسم المشترك الاكبر بيناتهم هو واحد، هو فاش مشتركين. اذا هذاك الواحد هو باش كنعرفوا باللي هاد لي دو نومبر سون برومي اونتر او. دونك الا كان لو بي جي سي دي ديالهم كيساوي واحد، يعني القاسم المشترك بين اكبر بيناتهم هو واحد. دونك ا اي بي، دونك ا اي بي بيان سور دو نومبر انتي ناتوريل. ا et B sont premiers فيما بينهم entre eux. C'est le BGCD de AB égale à 1. ودائما هنا في الاريثميتيك باش نفهمو مزيان كناخدو ان اكزومبل. دونك الا خدينا مثلا 131 مع 595. الا خدينا هاد لي دو نومبر هادو وبغينا نعرفوا واش هما سون برومي اونتر او لا، اذا خصنا نحددوا لو بي جي سي دي دو 131 و 595. وباش نحددوا بي جي سي دي كاينه لا ميثود اللي درنا، ومازال ان شاء الله غندير لكم اوتر ميثود. يعني الميثود اللي درنا في الاول اون غنديروا لي ديفيزيبل دو 131. دونك هنا عندنا 2 لو شيفر 2 يعني نقدروا نقسموا على جوج كتعطينا 66 جو كخوا. 66 هي هذيك. دونك 66 فوا 2 هي 120 132. اذا نقدروا عاوتاني نزيدو نقسموا على جوج كتعطينا 33. هنا لو شيفر هنا ديزينيتي هو 3، يعني ما يمكنش لينا نقسموا مازال على جوج. واش نقدروا نقسموا على 3؟ باش نقسموا على 3 نجمعوا لي شيفر 3 بلس 3 هي 6. سي ان مولتيبل دو 3. دونك نقدروا نقسموا على 3 كتعطينا 11. نقدروا هو سي ان نومبر برومي اصلا، يعني غنقسموا غير على 11 ايغال 1. دونك 132. اذا لا ديكومبوزيسيون ديالو كتعطينا 2 fois 2 هي 2 à la puissance 2 fois 3 fois 11. نمشيو نشوفوا 595. اذا واش نقسموها على جوج؟ لا، واش نقسموها على 3؟ دونك 5 بلس 5 10 بلس 9 19 ماشي باللي تيبل ديال 3. دونك حتى 3 ما يمكنش نقسموا عليها. واش نقسموها على 4؟ لا، حيت لي زينيتي ولي شيفر ديال لي زينيتي ولي ديزاين ماشي من لي مولتيبل ديال 4. اذا بقينا نقسموها على 5 حيت هنا كتسالي لو شيفر ديال لي زينيتي هو 5. اذا نقدروا نقسموها على 5 كتعطينا 119. واش نقدروا نقسموها عاوتاني على 5 ولا لا؟ اذا نقدروا نقسموها على 9 11 10 لا، نقدروا نقسموها على 7 مثلا. الا قسمناها على 6 غتعطينا 17. اذا هنا عاوتاني خصنا نكونوا شويه نعرفوا كيفاش نحسبوا لا ملتيبليكاسيون. دونك 17
divisé par 17 égale à 1. Donc 595 égale à 5 fois 7 fois 17. Alors d'abord le BGCD. Je repose la vidéo. Le BGCD de 132 et 595 كيفاش كنا كنحددوه donc égal donc هنا عندنا 11 ما كايناش هنا 7 3 ما كايناش 5 كاين هنا ما كايناش هنا 2 هنا ما كايناش هنا. اذا اصلا لي ديفيزور هما يعني هنا نقدروا نضربوا كلشي في واحد. دونك لو بي جي سي دي هو 1 يعني القاسم المشترك الاكبر بيناتهم هي واحد هو فاش كيشتركوا. الوغ et par suite 132 et 595 est un nombre et sont premiers entre eux. اذا كون لقينا مثلا شي واحد مشترك بيناتهم اخر ما غاديش يكونوا دي نومبر بروميي. دونك نتمنى انكم استفدتوا من الفيديو ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.